ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن اسرار وفوائد علاج الانيميا بالاغذيه والنباتات الطبيه، وهنقول مفاجات النهارده بجد، مفاجات جامده جدا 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 زي ما هنقول وهنشرح في حلقه النهارده. شوف، مبدئيا كده الانيميا ليها انواع كتيره جدا جدا. انا في حلقه النهارده مش هتكلم على الانيميا مثلا المنجليه، مش هتكلم مثلا عن انيميا البحر الابيض المتوسط، مش هتكلم عن الانيميا بسبب فشل نخاع العظم، مش هتكلم عن الانيميا بسبب ضعف الكلى والفشل الكلوي. مش ده موضوع حلقتنا النهارده، مش الانيميا دي اللي هتكلم عنها النهارده. انا النهارده هتكلم عن الانيميا او نقص الدم او ضعف الدم بسبب نقص الحديد وبسبب نقص فيتامين بي 12 اللي هي الأسباب الشائعة بين الناس. مش هتكلم عن أمراض الدم المتخصصة عشان بس تكون الدنيا واضحة جدا في الحلقة بتاعت النهاردة. موضوع حلقتنا النهاردة أنيميا نقص الحديد وأنيميا نقص فيتامين بي 12 اللي احنا بنسميها الأنيميا الايه؟ الأنيميا الخبيثة. بكل بساطة يعني أنا ما بيكون عندي أنيميا، الأعراض اللي بتكون عندي طبعا كل حاجة عندي بتعتمد والأنسجة بتاعتي بتعتمد على الأكسجين، بيحصل فيها ضعف، فبيكون عندي نهجان، لأن أنا عاوز أخد نفس كتير عشان كرات الدم الحمراء ما عادتش زي الأول، ما عادش حملها زي الدورة الدموية ما عادتش بتغذي زي الأول، فجسمك بيعمل نهجان كتير. النهجان ده بسبب اللي جسمك محتاج الأكسجين يدخل على قد ما يقدر كتير، بيزود معدل النفس عشان تقدر اللي انت تغذي الخلايا والأنسجة بالأكسجين أكتر. ده رقم واحد. رقم اتنين، مشاكل في ضربات القلب، لأن طبعا القلب ذات نفسه بيحتاج اللي هو ياكل ويشرب بالمية والأكسجين والدهون والجلوكوز. ما بيكون في أنيميا، من ضمن الحاجات الخطيرة جدا في المشاكل بتاعة القلب هي نقص الأكسجين. حتى احنا عندنا مشاكل القلب الأساسية بسبب تصلب الشرايين اللي بيحصل بسبب ضعف الشرايين التاجية. دايما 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 نقص الأكسجين في القلب بيعمل مصايب في القلب، لدرجة اللي بيحصل حاجة اسمها احتشاء عضلة القلب. العضلة بتاعة القلب بتروح خالص وما عادتش بتشتغل وممكن تقف والبني آدم يموت بسبب مشاكل الأكسجين اللي بتكون قليلة للقلب. فأنت ما يكون عندك أنيميا بيكون عندك طبعا صداع لأن مفيش تغذية للأعصاب، بيكون عندك وهن بقى وإجهاد، ولون الجلد بيحصل فيه شحوب كده وتبقى باين عليك كده المرض. يعني تحس ان انت كده اي حد يشوفك يقول لك انت مالك كده، لونك شاحب كده ليه؟ صحتك راحت فين؟ محتاج تكشف. انت عارف الاحساس اللي هو بتاع الانيميا ده او لون الانيميا والشحوب الوجه اللي بيكون عند المرضى اللي عندهم انيميا. في حاجه مهمه جدا لازم تعرفها، ان دايما مش كل اللي عندهم انيميا عن رفيعين، يعني دي معلومه مغلوطه. يعني بالعكس، انا ممكن اكون عندي سمنه وما بخسش بسبب الانيميا، لان الانيميا هي نقص في الاكسجين، والاكسجين انت بتحتاجه عشان الحرق، فما بيكون الاكسجين قليل بديهيا يعني الحرق بيكون قليل، فبالتالي انا ممكن ما انزلش في الوزن بسهوله. انت عندك دلوقتي الدهون دي عشان تتحرق محتاجه اكسجين. جرب كده اللي انت تولع في اي زيت ولا اي حاجه مثلا زي البنزين والكلام ده، في عدم وجود الاكسجين مش هيولع، لازم اكسجين عشان يولع حضرتك. فعمليه الحرق دي محتاجه الاكسجين يكون معدله في الجسم يكون طبيعي. دايما بنقول للناس حتى في التخسيس لازم تزود الاكسجين في جسمك، اللي انت يكون الهيموجلوبين عندك معدله طبيعي وصوره الدم عندك طبيعيه في كرات الدم الحمراء. ومش بس كده كمان، واللي انت بتشرب ميه كتير قدر الاستطاعه، لان الميه هي كمان
بتغذي جسمك بالاكسجين، لان اكتر من 85% من الميه اصلا اكسجين. فدي حاجه مهمه جدا لازم تكون عارفها، ان برضو المصدر الثاني للجسم للاكسجين هو الميه. ولازم تعرف كويس جدا لما انا بشرب ميه مش بس عشان خاطر التفاعلات والجفاف اللي في الجسم يتم، ما يحصلش جفاف في التفاعلات بتاعه الانزيمات وغيرها في الانسجه الحيه يتم بطريقه طبيعيه، لا ده كمان الميه مصدر من مصادر الاكسجين لجسمنا. طيب انا عشان ابني كرات الدم الحمراء بطريقه سليمه وطبيعيه لازم يكون عندي 4 مكونات في اكلي، 4 مكونات في اكلي نحفظهم مع بعض يكونوا موجودين بطريقه طبيعيه. طبعا الحديد وفيتامين ب 12 زي ما احنا قلنا. وعشان الامتصاص بتاع الحديد هحتاج ان انا اكل دايما مع الحديد فيتامين سي، دي من اساسيات الطب، اساسيات التغذيه. اي حد بيجي لك عنده انيميا نقص حديد، فانت بتقول له انت هتاخد الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من الحديد، زي اللحوم الحمراء، زي الكبده، زي السبانخ، زي البتنجان الاسود، زي التمر. ولازم تعصر على الكبده او واللحمه الحمراء، اعصر عليها ليمون، كل معاه جوافه، كل معاها نسبه عاليه من البرتقان، كل برتقان كتير مع الحاجات اللي فيها نسبه عاليه من الحديد. الحديد لان الحديد بيتم امتصاصه بشكل جيد وبشكل سليم في وجود فيتامين سي. لازم تبقى عارف المعلومه دي. المعلومه التانية برضو والمهمه، احنا زمان كان عندنا معلومه طبيه مغلوطه ان الحديد والكالسيوم الاتنين مع بعض امتصاصهم بيأثروا على بعض. احنا اكتشفنا مع الوقت ان الموضوع ده موضوع مغلوط، ما هوش موضوع حقيقي. لكن اللي بجد بيأثر على امتصاص الحديد هو التنينات اللي موجوده مثلا في القهوه، موجوده في الشاي. لذلك شرب القهوه والشاي بعد الاكل بالذات اللي فيه نسبه عاليه من الحديد من العادات اللي احنا بنسميها العادات الخاطئه. فانت تحافظ على الحاجات البسيطه دي عشان ان شاء الله ربنا ييسر لك امرك، دايما تكون كرات الدم الحمراء عندك قويه. وعشان دايما تكون كرات الدم الحمراء عندك قويه كمان لازم اللي انت تبعد عن اسباب الانيميا، زي التهابات الامعاء المزمنه اللي بتمنع امتصاص الحديد وامتصاص فيتامين ب 12، زي الناس اللي بتاكل دقيق كتير، القمح يا جماعه الجلوتين. انا لما بيجي لي حد يا جماعه عنده هشاشه عظام او بيجي لي حد عنده انيميا اول حاجه بقولها له لازم تمنع منتجات الالبان ولازم تمنع القمح، لان اللبن البروتين اللي موجود فيه الكازين والجلوتين اللي موجود في القمح الاثنين دول بيزودوا التهاب القولون، فبالتالي بيخلوا امتصاص المعادن زي الحديد وزي الكالسيوم ما يتمش بطريقه سليمه. لذلك اول ما بيجي المريض عنده ضعف سواء هشاشه عظام او عنده كمان ضعف سواء الانيميا او نقص كرات الدم الحمراء، دايما بقول له ايه؟ بقول له عليك وعلى ايه؟ وعلى منع القمح والايه واللبن. الحيض المتكرر طبعا لو في مشاكل في الاستروجين لازم الست تحل الموضوع ده. الحيض المتكرر الشديد يعني وبتعمل حاجه اسمها الانيميا الحاده بقى، اللي هو فجاه كده كان الهيموجلوبين مثلا 10 11 نزل مثلا ل7 6 ونص، وده بيحصل عند بعض السيدات بنشوفه يعني. خلي بالك من الموضوع ده، ولو في حاجه زي كده لازم تزودي من محتوى فيتامين ك في اكلك، اللي هي الاغذيه اللي بتمنع النزيف زي الورقيات الخضراء. كل ورقيات خضراء كتير في الحيض هتلاقي في الوقت ده الحيض قل او عدد ايام الحيض قلت عليكي وعلى الورقيات الخضراء في وقت الحيض. وتجنبي تماما النباتات الطبيه اللي فيها نسبه عاليه من ماده اسمها الكومارينز او مواد فعاله اسمها الكومارينز اللي بتزود النزيف زي الجنزبيل وزي القرفه. في وقت الحيض بلاش جنزبيل وقرفه، وطبعا لو في حمل بلاش برضه القرفه، لان القرفه بتساعد ان يحصل انقباضات في الايه في الرحم. الاكل طبعا الغلط زي ما احنا بنقول اللي احنا قهوه وشاي بعد الاكل او قله اخدان فيتامين سي مع الحديد، ده بيأثر. التهابات المعده طبعا والامعاء عشان نقص فيتامين ب 12، ده برضو اللي هو العامل اللي بيعمل امتصاص او الحامل اللي بيحمل فيتامين ب 12 من الامعاء للكبد ومكان تخزينه في الكبد، ده برضو من العوامل اللي بتعمل الانيميا الخبيثه او الانيميا عامه يعني. الالتهابات المتكرره لما بيجي لنا مريض عنده مثلا مريض او مريضه عندها ذئبه حمراء، طبعا الذئبه بتاثر على الكلى فبتعمل انيميا عشان موضوع الكلى. بغض النظر كمان الذئبه من الامراض الالتهابيه
الالتهابات سواء الذئبه، الروماتويد وغيرها من الامراض اللي بتعلي سرعه الترسيب، برضه من الحاجات. حتى الحساسيه من الحاجات اللي بتسبب في حدوث في حدوث الانيميا. خلي بالنا لازم نعرف سبب الانيميا عشان نعالجها صح. واهم حاجه اللي احنا نعرف التغذيه بتاعتنا السليمه تتم ازاي في القصه بتاعت الانيميا دي. اول حاجه لازم تكون عارفها هي مصادر وجود فيتامين B12 ومصادر وجود الحديد. شوف، فيتامين B12 موجود في كذا حاجه، موجود في اللحوم الحمراء، وموجود طبعا في الخميره. المفاجاه بقى، وهي دي مفاجاه حلقه النهارده اللي احنا قلناها في اول الحلقه، اللي احنا عندنا مفاجاه ان رخويات اللي هي من الاخر الجندفلي، او بنسميها احنا في اهل بورسعيد والمنطقه بتاعه القناه بيسموه البقلاويز، الجندفلي او البقلاويز او المحار، يعني ليه كذا مسمى، الجندفلي، البقلاويز، المحار، ام الخلول. ام الخلول، انا يمين يجيب لي ام الخلول دي بعد المعلومه اللي انا هقولها النهارده. انا مستعد اشتري منه اي كميه يجيبها لي من ام الخلول. الرخويات، خد المفاجاه الكبيره دي، فيها 40 ضعف 100 جرام، انا بتكلم 100 جرام في اليوم، 100 جرام من رخويات في اليوم، 100 جرام فقط من الرخويات في اليوم في 40 ضعف، اكتر والله من 40 ضعف كمان، 4125، 40 ضعف، 4125%، 40 ضعف الاحتياج بتاع الجسم من فيتامين B12. لا يمكن انت لو كلت كندفلي كل يوم، محار كل يوم، حب اللي هو ام الخلول كل يوم، ده لا يمكن. اعصاب حديديه. فيتامين B12 بغض النظر عن دوره في بنى الدم بطريقه سليمه ومنع حدوث الانيميا الخبيثه، الا ان فيتامين B12 ده رهيب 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 في الموضوع بتاع تقويه الاعصاب. لا يمكن. يلا ورقه وقلم معايا واكتبوا معايا الفوائد بتاعه فيتامين B12 وايه الامراض اللي بتحصل بسبب نقص فيتامين B12. يلا اكتبوا، يلا المفاجآت اللي هتتفاجئوا ان معظمنا بيعاني من الموضوع ده. في حاجة تانية مهمة قبل ما نتكلم عن فوائد B12، ان B12 لما بيعلى في الدم، يعني اما انت بتروح تعمل تحليل فيتامين B12 وتلاقي فيتامين B12 عالي في الدم، ده ان ده اللي يدل اللي فيه ضعف في الكبد على طول. يعني لان الكبد هو مخزن B12، فلما يحصل ضعف في الكبد الانسجه بتاعه الكبد بتقطع، فبالتالي المخزن بيسيب، الابواب بتاعته بتسيب، فبتزيد نسبه فيتامين B12 في الدم بناء على ذلك. اذا انا بروح احلل فيتامين B12، ان انا لقيت زياده في فيتامين B12، حاجه من الاثنين، يا اما انا خدت حقن فيتامين B12 كتير قوي فبالتالي زادت في الدم، او على طول في ضعف في الكبد، زي مثلا حدوث الكبد الدهني. اما انا كان عندي كبد دهني يا جماعه. من ضمن الحاجات اللي حصلت لي لما انا زدت في الوزن الحمد لله راحت، لما انا نزلت في وزني واتبعت الحميه بتاعه الكيتو، وبعد كده كملت على حميه شباب الكيتو. قلت لكم انا ماشي كيتو ما عدا حاجتين اتنين بس انا مش بطبقهم في الكيتو، اللي هو البرتقال والتفاح، فده يعتبر شبيه بالكيتو، مش كيتو قوي طبعا. البرتقال والتفاح خارج الكيتو، بس انا كيتو في كل حاجه ما عدا البرتقال والتفاح. في الفتره اللي انا كنت فيها كيتو قضيت على الكبد الدهني تماما تماما. من ضمن الحاجات اللي بيعملها الكبد الدهني اللي فيتامين B12 بيحصل له يعني نقص في تمثيله في الجسم بسبب ضعف الكبد، بيحصل بقى تنميل في الرجلين وحرقان في الايدين والاعصاب بتاعه الايد زي ما نشرح النهارده. يبقى انا محلل فيتامين B12 لقيته عالي، معناه ان انا اخدت فيتامين B12 كتير حقن، او ان انا عندي ضعف في الكبد. كذلك برضه بقى عندي ضعف في الكبد، من ضمن الحاجات اللي بتحصل لي موضوع نزيف اللثه، تخلي بالكم من الكلام ده. الحاجه الثانيه ان فيتامين B12 والبوتاسيوم لا يجتمعان، يعني انا ما ينفعش انا اكل الجندفلي اللي احنا قلنا عليه اللي هو فيه 4000% من احتياج الجسم، او 40 ضعف الطبيعي اليومي، ال 100 جرام 40 ضعف الطبيعي اليومي اللي الجسم محتاجه، واكل معاه مثلا سلطه خضراء، لان السلطه الخضراء فيها نسبه عاليه من البوتاسيوم. يعني انا ما اكلش بوتاسيوم او الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من البوتاسيوم زي الموز والبوتاسيوم والسلطه الخضراء مهم جدا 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 في حاجات كتيره خالص، من ضمنها اللي هو بيقلل زي ما اتفقنا هرمون الكورتيزول، بيقلل من هرمون الانسولين،
بيقلل من الهرمونات الوحشه اللي ممكن تدمرك. فانت استخدامك للموز ده حاجه صحيه جدا، السلطه ده حاجه صحيه جدا، بس بلاش مع الجندفلي، بلاش مع مصادر فيتامين بي 12، لان انت كده هتمنع امتصاص فيتامين بي 12. البوتاسيوم وفيتامين بي 12 لا يجتمعان، لا يجتمعان، زي ما احنا قلنا في اول الحلقه ان الحديد والتنينات اللي موجوده في القهوه والشاي لا يجتمعان. فتخلي بالنا من الموضوع ده. انا وانا باكل اعرف انا بحط ايه على ايه، الخلطه بتاعه الاكل دي لازم تكون بحساب ولازم تكون بعلم يعني. طيب، اعراض نقص فيتامين ب 12. وانا ليه هاكل 100 جرام من الجندفلي وهاكل خميره بقى وهاكل لحمه، الحاجات الحلوه اللي فيها فيتامين ب 12 كتير؟ عد معايا يلا. رقم واحد، التعب العام والاجهاد العام. اما بيحصل لك تعب عام، من ضمن الحاجات اللي بتزيد في جسمك ماده اسمها الهوموسيستين. الماده دي رخمه. الهوموسيستين ده يا جماعه زيه زي الكوليسترول الضار بالظبط، وزيه زي الدهون الثلاثيه بالظبط. بتروح على الاوعيه الدمويه تعمل فيها التهاب، بتروح على العظم ويعمل فيه ضعف في العظم ويعمل هشاشه عظام، بيروح على الشرايين ويضعفها، بيروح على العين ويضعفها، بتعمل ضعف في العين والعظم والشرايين وبتبهدل الجسم كله، حتى كمان بتضعف الكليتين. فانت لما يكون عندك ارتفاع في ماده الهوموسيستين، دي الاعراض اللي بتحصل لك من الارتفاع الماده دي. وانت خلي بالك انت ممكن تحلل الماده دي في المعمل زيها زي الكوليسترول وزيها زي الدهون الثلاثيه بالظبط، بتتحلل الهوموسيستين. بتقول لطبيب المعمل عاوز احلل هوموسيستين، هو اسمه كده، هو سهل جدا كتابته هوموسيستين، تمام كده. دي حاجه مهمه جدا. رقم اتنين، يبقى التعب العام. رقم اتنين، الشعور بفقدان طاقه الجسم. انا لما كنت في روسيا، الجماعه الروس عاملين مشروب طاقه فيتامين ب 12 بس كده، تشربه البطاريه اتملت. فانت اول ما تحس بضعف وتعب عام والبطاريه وفي اجهاد بقى في البطاريه بتاعتك، عليك وعلى طبعا ال كارنيتين، الحاجات الرهيبه، لانه بيدخل الدهون الثلاثيه جوه الخلايا وبيحرق ويرفع الطاقه جدا. لا، وبيرفع الطاقه وبيهدي، يعني عمرك شفت حاجه زي كده؟ بيعالج الخمول وبيفوق. الحاجه الثانيه كمان هو طبعا الكافيين اللي موجوده في البن او شرب القهوه بانتظام، واحنا قلنا ده عاده صحيه لغايه 5 كوبايات في اليوم، مفيش مشكله خالص ان شاء الله. فيتامين ب 12 من الحاجات المهمه جدا برضو اللي انت بيها تشحن البطاريه بتاعتك. رقم 3، ضعف العضلات طبعا بسبب ضعف الاعصاب. يعني ما هو ما يبقى في ضعف في العصب بتاع ظهري، ضعف في العصب بتاع الفقرات العنقيه عندي، اكيد 100% العضلات بتاعت ايدي ورجلي هتضعف، ده بديهيا بديهيا. رقم 4، الارتباك الذهني، المشاكل بقى النفسيه، الوسواس والاكتئاب، كل ده من ضمن الحاجات اللي بتتسبب فيه هو نقص فيتامين ب 12. ضعف الرؤيه. وعلى فكره زياده الهوموسيستين بتضعف العين كمان، وفيتامين ب 12 بيقلل الهوموسيستين وبينظف العين من الماده البايخه اللي بتعمل التهابات وبتعمل تصلب في الشرايين. كل دي حاجات بتضعف الشرايين وبتعمل فيها تصلبات، سواء الكوليسترول الضار او الدهون الثلاثيه او الهوموسيستين. تنميل الايدين والرجلين طبعا، واحنا قلنا ضعف الاعصاب بيضعف العضلات كمان. ضعف الاحساس بالاطراف طبيعي بسبب ضعف الاعصاب. الترنح عند المشي، ضعف الاعصاب المركزيه، الجهاز العصبي المركزي، يحصل حاجه اسمها اتاكسيا او الترنح عند المشي، او ما انتش مظبوط كده ماشي، مهزوز معنى صح يعني. فقدان الشهيه، نقص فيتامين ب 12 من الحاجات الرخمه اللي بتمنع الشهيه وبتخلي الشهيه فيها مشاكل. نقصان الوزن. جفاف البشره، الستات اللي بيعانوا من الموضوع ده يا جماعه، بسبب قلنا في الحلقه بتاعت الغده الدرقيه، خلي بالك الغده الدرقيه بتعمل جفاف في البشره، ونقص فيتامين ب 12 برضه بتعمل جفاف في البشره. فداخليا لما انا احب اعالج الموضوع ده، بنشط الغده الدرقيه بالاغذيه اللي بتنشط الغده الدرقيه، وكمان بنشط الفيتامين ب 12 واكل المغذيات اللي فيها نسبه عاليه من فيتامين ب 12. اصفرار لون العين، وبالذات في الجوانب كده تلاقي العين فيها صفار. الشعور بالكآبة، اكتئاب بقى. رعشة الإيد. تعب القدمين الشديد طبعا بسبب ضعف الأعصاب بديهيا برضه. صلع الرجال. الشعر هنا بيزيد في الوجه، والصلع بقى في فروة الراس بيحصل فيها تساقط رهيب، لدرجة الموضوع اللي هو تساقط الشعر الذكوري. الإمساك المزمن. تساقط الشعر، عدم انتظام نبضات القلب. طبعا مشاكل القلب بسبب، عارفين الهيموجلوبين
ما بيحصل فيه مشاكل قلنا في اول الحلقه بتعمل عدم انتظام في نبضات القلب. تقرحات الفم والاسنان بسبب القرح اللي بتحصل في الاثنى عشر بسبب الايه؟ بسبب ضعف الكبد. لما بيحصل قلنا مشاكل في النقص في فيتامين ب 12 او مشاكل في فيتامين ب 12، بيكون في كمان مشاكل في الكبد، بيكون في مشاكل في القنوات المراريه. القنوات المراريه يا جماعه مرتبطه ارتباط وثيق بالاثنى عشر، فبالتالي بتحصل قرح الاثنى عشر. اول علامه من علامات قرح الاثنى عشر المزمنه هو وجود الايه؟ تقرحات الفم. دايما لما بيحصل قرحه في الفم انا بقول للمريض خلي بالك انت كده عندك مشكله في الاثنى عشر. طنين الاذن طبعا، ضعف العصب بتاع الودان وضعف العظمه او العظم بتاع الودان، فبالتالي بيحصل طنين او التهابات في الاعصاب بتاعه الاذن. سلس البول، ضعف العصب بتاع المثانه، الضعف الجنسي طبيعي جدا، ضعف العصب بتاع الاوعيه الدمويه، الخرف والشيخوخه. انا عاوزك بقى تتعود وانت بتاكل الجندفلي، ام الخلول، المحار، بقلاويز، ايا كان انت بتسمي المحاريات عندك في بلدك ايه، عاوزك اللي انت او الرخويات يعني، عاوزك اللي انت دايما تتعود اللي انت تضيف عليهم الكزبره. ضيف عليهم الكزبره اللي هي الناشفه، النبات اللي هو احنا في التوابل، هتديها طعم حلو وفي نفس الوقت هتعمل حاجه مهمه جدا. الرخويات يا جماعه من الحيوانات اللي فيها في بعض الاحيان بتمتص نسبه عاليه من المعادن الثقيله من الميه. فعشان تتجنب ده وتريح دماغك وعليك وعلى الكزبره، لان الكزبره بتشيل المعادن الثقيله من الجسم وبتخلص الجسم من المعادن الثقيله، وهي من الحاجات الايه؟ الصحيه. طيب احنا قلنا هنحتاج فيتامين ب 12 من الرخويات او من اللحوم الحمراء او من الخميره. قلنا فيتامين سي من الحوامض زي الليمون والبرتقال واليوستفندي، وكمان من الجوافه فيها نسبه عاليه من فيتامين سي. واحنا كمان عندنا من ضمن الحاجات اللي فيها فيتامين سي برضو الكيوي برضو مهم جدا. حمض الفوليك برضو مهم جدا عشان خاطر كرات الدم الحمراء تطلع بطريقه سليمه. وكمان الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من الحديد، انا قلت في الاغذيه اللي نسبه عاليه من الحديد زي السبانخ، زي التمر، زي البتنجان، زي الكبده، اللحمه الحمراء، كل دي اغذيه فيها نسبه عاليه من الحديد. بالمناسبه التفاح ما فيش فيه نسبه عاليه من الحديد زي ما انتم متخيلين، عشان هم يعني الناس رابطه ان التفاح لونه اسود، فبالتالي في نسبه عاليه من الحديد. مش فاهم بيقولوا كده ليه، يعني هم متخيلين ان التفاح بيسود لما بيتعرض للهواء عشان بيصدي الحديد اللي فيه في النسيج بتاع النبات بيصدي. انتوا بتقولوا ايه؟ في مره والله العظيم شفت واحده طلعت قسما بالله على التلفزيون، طلعت قالت ان التفاح بيسود لما بيتعرض للهواء عشان خاطر الحديد اللي في التفاح بيصدي. انتوا بتقولوا فبدي سواد. انتوا بتقولوا ايه؟ انت بتقولوا ايه؟ طبعا مفيش الكلام الفاضي ده يا جماعه. هو القصه قصه ان ان بيحصل اكسده الاكسجين بتاع الجو بيتفاعل مع الفينولات اللي موجوده في الخلايا بتاعه التفاح، فبالتالي بيتحول اللون النسيج الابيض بتاع التفاح للون اللي هو الاسود اللي انت بتشوفه ده. فهي عمليه اكسده ليس الا للفينولات، مش حديد في الموضوع خالص، ولا حديد صدى ولا الكلام الفاضي ده ولا الهبل ده خالص. فشيل من دماغك الحديد في الموضوع ده. احنا بس عاوزين منك حاجه مهمه جدا وانت بتاكل سبانخ، واحنا قلنا السبانخ فيها نسبه عاليه من الحديد زي السبانخ واللحوم والفاصوليا برضو من الحاجات اللي فيها نسبه عاليه من الحديد، تهتم بيها لو انت مريض انيميا. السبانخ عاوزك اللي انت تاكل معاها دايما او تحط عليها كده زيت الزيتون. زيت الزيتون اتنشر عنه دراسه مع السبانخ ان هما الاثنين مع بعض بيحسنوا من اداء بعض، وان المواد الفعاله في كلا الطرفين في زيت الزيتون والسبانخ بيتم امتصاصهم بطريقه سليمه ما بنضافوا مع بعض. الدراسه دي اتنشرت في امريكا في 2013، فده مهم جدا. حط كده عندك في الريميندر كده في البيت، اما انا باكل سبانخ دايما بحط عليها زيت زيتون. اللحوم الحمراء الكبده والكلاوي والدماغ والقلب، والكبده طبعا افضلهم فيها نسبه عاليه جدا برضو من الحديد، بس الكبده كمان فيها حاجه،
فيها نسبه عاليه من فيتامين أ المهم جدا صحه العين. اي حد عنده ضعف في العين او ضعف في النظر وعليه وعلى اكل الكبده كمان كتير، لان الكبده فيها نسبه عاليه من الفيتامين اللي بيساعد ان حاسه الشم تكون قويه جدا. وبالمناسبه صحيح في ناس كتيره جدا بيحصل لهم الايام دي فقدان لحاسه الشم بسبب موضوع كورونا. فانت كل كتير من الحاجات اللي فيها نسبه عاليه من فيتامين أ او فيتامين اي اللي هو زي الكبده، وفي نفس الوقت برضه كل كتير من الحاجات اللي فيها بوتاسيوم زي الموز والكبده. دول اصدقائك في حاله فقدان حاسه حاسه الشم، او طبعا حاسه التذوق زي ما بيحصل للناس اللي عندهم كورونا. البقوليات مهمه جدا، وابن عمها العدس زي مثلا الفاصوليا والعدس، يعني الحاجات دي من الحاجات الغنيه جدا برضه بالحديد. فانا لو عندي انيميا باكل عدس كتير، ويا سلام العدس الجميل ده ما بتعصب عليه اصلا ليمون، بيبقى طعمه خطير وجميل خالص. تحس كده ان الاغذيه دي سبحان الله طالعه لبعض كده، ربنا خالقها لبعض كده. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم، وتكون الحلقه غنيه بالمعلومات المفيده واللي انتم تكونوا اول مره تسمعوها، ويا رب تكون استفدتوا منها. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تعمل طبعا سبسكرايب للقناه بتاعتنا على اليوتيوب، وتفعل دايما زر الجرس عشان يوصلك الاشعار بتاع الجديد في الفيديوهات بتاعت النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. ما تنساش طبعا اللي انت تشير الفيديو لو عجبك لاصدقائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.